عسلامة مرحبا بكم في الدوزيام فيديو نتاع الفورماسيون جافا اس او. في الفيديو هذا ان شاء الله باش نشوفوا لا ديكلاراسيون و لوتيليزاسيون دي تابلو دو تاي فيكس، معناها مش لي تابلو دو تاي ديناميك، يعني لي تابلو اللي نعرفوا التاي نتاعهم دافونس. نمشيو لي دي او نتاعنا باش نعملو اون نوفيل كلاس باش نسميها باغ اكزومبل تابلو، وما ننساوش كالعاده باش نكوشيو البابليك ستاتيك فويد مين ونفسخوا الكومنتير زايد. هنا عندنا بلوزيور فاصون باش نعملو ديكلاراسيون تاع تابلو. باغ اكزومبل باش نديكلاريو تابلو دونتيي نعملو انت entre deux crochets ونعطيو اسمه باغ اكزومبل تاب 1 بوان فيرغول، ولا نجمو نعملو زادا انت اسم التابلو اللي هو تاب 2 باغ اكزومبل، وبعد نعملو لي كروشي بوان فيرغول، ولا نجمو زادا نعملو انت نسميوه باغ اكزومبل تاب 3 2 crochets égale new int entre deux crochets نعطيو التاي نتاعو نعطيو 6 باغ اكزومبل. وإلا زادا فما فاصون أخرى باش نديكلاريو نينيسياليزيو فرد وقت تابلو، نعملو int tab 4 entre deux crochets égale نحلو دو زاكولاد ونسكروهم ونحطو في وسطو لي فالور نتاعنا باغ اكزومبل 2.6 فيرغول موان 1. هكا نكونو عملنا ديكلاراسيون نتاع تابلو دونتيي اللي فيه 3 زونتيي اللي هما 2 و 6 و الموان 1. كيما ديكلارينا لي تابلو دو تيب اونتيي نجمو زادا نعملو ديكلاراسيون نتاع تابلو دو شان دو كاركتير، نعملو سترينغ كروشي تاب 5 ايغال نيو سترينغ، وباش نحطو فيه باغ اكزومبل دو شان دو كاركتير ونعملو بوان فيرغول. نجمو زادا نديكلاريو تابلو باغ اكزومبل دو دابل، نعملو دابل tab 6 2 crochets égale new double et il va contenir par exemple 3 éléments point virgule. طب باش نعبيو تابلو نجمو par exemple نعبيو تابلو manuellement، نعملو tab 3 de 0 ديما نعطيو الانديس. في لي تابلو جافا لي انديس نتاعنا يبداو بالزيرو. par exemple tab 3 il va contenir 6 éléments اللي les indices نتاعهم باش يكونوا 0 1 2 3 4 5. نعملو par exemple tab 0 égale 2 ونمشيو نعملو لافيشاج نتاعنا. في لافيشاج زادا كيما في الرومبليساج باش نعطيو الانديس، نعملو tab 3 2 0 ونمشيو نشوفو الريزولتا نتاعنا. فوالا باش يفيشيلنا 2 خاطر احنا لانديس 0 نتاع tab 3 حطينا فيها ديجا 2. نجمو نكملو نعبيوه tab 3 manuellement، يعني باش نحطو فيه d'autres valeurs. هنا نحطو l'indice 1 2 3 4 et 5 وباش نبدلو لي valeurs نحطو par exemple 12 20 32 moins 2 52. طب pour afficher نجمو نستعملو boucle for، نجيو لهنا نعملو for parenthèse ديكلاراسيون نتاع الكونتور نتاعنا i اللي باش نسياليزيوه ايغال 0 خاطر كيما قلنا لي زانديس نتاع لي تابلو في جافا يبداو من 0. باغ اكزومبل كيما عندنا هنا تاب 3 il va contenir 6 éléments باش يمشيو 0 1 2 3 4 5. ديما لي تابلو يبداو بالانديس 0. نعملو بوان فيرغول الكونديسيون داري نتاعنا اللي هي i inférieur à 6 بوان فيرغول، ونعملو لانكريمونطاسيون نتاعنا اللي هي i بلس بلس. بعد نجيو لهنا نحلو اكولاد ونمشيو لهنا في وسط لافيشاج نتاعنا باش نعملو system point out point println وباش نزيدو الميساج هذا l'élément d'indice i et plus نتاع الكونكاتيناسيون
tab 3 2i point virgule ونسكروا لاكولاد نتاعنا ونمشيو نشوفوا الافيشاج شنو باش يعطينا بالضبط. فوالا عطانا كل انديس شنو فيه كون فالور اللي حطيناهم احنا هنا. في الفيديو هذايا شفنا الديكلاراسيون نتاع لي تابلو ببلوزيور مانيير، وشفنا لينيسياليزاسيون نتاع لي تابلو، وشفنا كيفاش نعبيوهم، وشفنا زادا كيفاش نافيشيو لي تابلو. بيان سور ديما نحكيو على لي تابلو دو تاي فيكس، يعني اللي نعرفو التاي نتاعهم اون افونس. وتوا ما قال لي كان نقول لكم ا بلس، ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي.